السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذا المقطع أنا حابب أذكر قصتين حصلت معي بالحياة العملية، يعني بالموقع. قصة تعاملت معها وأنا حليتها بطريقة ما لها علاقة بالهندسة من ناحية إنه اللي تعلمناه بالجامعة وإلى آخره، والقصة الثانية تعلمت أو أخذت فيها الكور ايدياز، خلينا نحكي، والأشياء المهمة من الجامعة، ساعدتني أفهم مشكلة بالسايت أول مرة أواجهها، كيف إني نحلها، كيف فهمت المشكلة وكيف فهمت الحل. رحت للبرنسبلز، خلينا نحكي، اللي تعلمتهم بالجامعة، وهذا اللي خلاني أقول نعم صح أو خطأ. خلينا نشوف هالمثال مع بعض. القصة الأولى أني أنا كنت بشتغل بمشروع ضخم ومعقد، أعمل فيه البيم وال3 دي وهالقصص هاي كلها، عشان حل كتير كلاشز صايرة بين الام اي بي ميكانيكال الكتريكال بلمبينج وبين الستيل. فلما كان في كتير كلاشز، يعني كان رقم كتير كبير بين الام اي بي وبين السكندري بيمز، قعدنا نحن تقريبا ساعة ساعة ونص بالاجتماع نحاول نحل، نشيل البيم من هون، نغير البايبس، نعمل بندز الى اخره، يعني البايب يكون ستريت ننزله بعدين نطلعه. في كتير امور ما انحلت. فانا قاعد افكر معهم بالاجتماع، سكتت هيك قعدت افكر. ما كنت اعرف شيء اسمه كاستليتد بيمز، بس قعدت افكر هل في شيء موجود بالعالم بيم يكون الدبث تاعه شوي كبير بس فيه فتحات مثل دوائر مثل مربعات ايا كان. ساعتها من مره الام بي بايبس من جوا هاي الفتحات، يعني بكل بساطه قلت لهم انا عندي اقتراح، وانا عم بحكيه وكنت متردد لاني كاني انا اخترعته من عندي، انا فكره مش موجود بالعالم. قالوا لي شو اقتراحك؟ رسمت لهم مثل اي سكشن او سي شانل تاعت البيمز، كتبت له ورسمت لهم كيف انا اللي بمخيلتي البيم بدي اياه كل البايبس تدخل من عنده. قالوا لي قصدك كاستليتد بيمز؟ حكوا لي كاستليتد بيمز. رحت انا دغري بسرعه فتحت على جوجل كتبت كاستليتد بيمز، لقيتها موجوده. الشاهد من القصه طبعا حلت كل المشاكل الحمد لله، بس الشاهد من القصه اني انا ما فكرت، ما رجعت على الجامعه، كله كان بتفكير اني انا كمهندس وظيفتي الاقي حل لمشاكل. كيف هذا الحل لازم يطلع مني انا كمهندس، شو ما كان تعلمته بالجامعه ما تعلمته اخترعته. فهاي القصه يا ريت الطلبه يتعلموا منها والجميع طبعا، انه كيف الواحد زي ما بقولوا think out of the box. فالمثال الأول كان خارج إطار الهندسة زي ما تعلمناها بالجامعة وإلى آخره. أما القصة الثانية هي قصة عن هولوكور سلاب. جماعتنا بالسايت وقتها بإحدى المشاريع كمان نعمل إحنا كورينج بالسلاب. فإذا ها هي السلاب إحنا بنعمل كورينج للام بي بايبس، أحيانا بيكون فيرتيكال كورينج، يعني معناه بيطلع البايب من هون وبنزل للطابق اللي تحت. وبالغلط بدل ما يعملوا بالفويد أو محل عشان نشوف كيف شكل هولوكور سلاب، بدل ما يعملوا بالفويد عملوها بالستيل، معناها يعني ضربوا الستراندز، ضربوا الريبار تاع الهولوكور سلاب. هاي طبعا مشكله كبيره. دغري لما خبروني طلبت انا يعملوا بروبس اللي هن مثل سكندري خلينا نحكي او تمبرري سبورت للمنطقه هاي عشان ما السلاب توقع، وجبت التكنيكال تيم تاع السلاب وقعدنا مع بعض. طبعا انا ما كنت اعرف شو الحل شو بدنا نعمل لاني اول مره اتعامل مع هولوكور سلاب كمان، ولكن الحل تاعهم كان بسيط جدا. هو قدرت افهمه لاني فاهم القواعد والبرنسبلز الهندسه من الجامعه، برنسبلز تاعت الكونكريت بالذات. الحل كان بسيط جدا، انه التكنيكال التيم حكى انه ليش ما نصب الكونكريت بالفويدز تاعت الهولوكور سلاب، فهاي المنطقة بتدعم ضد الشير. طبعا بيعملوا اناليسز وبيطلع انه مثلا سيف او ممكن احنا فعلا نعملها، او لازم هاي البانل كاملا تتبدل عشان اذا كان يعني اذا كان الدمج كبير. طبعا انا فهمت ليش بدهم يصبوا كونكريت، وفهمت ليش انه عشان يقوي من الشير، وهالاشياء هاي بتفهمها من الجامعة وفيها حسب فهمك لقواعد الهندسة من الكونكريت من الفاونديشن من هالاشياء. ضربوا ستراند معناها الكونكريت ما حيقدر يشيل تنشن، معناها لازم اما نعوض بستراند ثاني. بس لما فهمت انه الستراند كونتينيوس بكل سلاب صعب انك تعوضه بسران ثاني، وان هي بوست تنشن موضوع شوي معقد، فاذا لازم نعوض هاي الفيلير او اللوكال فيلير بطريقه انه يكون السيف. يعني كانت مقبوله مع الاستشاري وكانت الامور تمام وسهلات. قصتين صارت معي حبيت اشاركهم مع الجميع، طلبه المهندسين الى اخره، كل يستفيد منها ان شاء الله. يعطيكم العافيه.